اهلا وسهلا. وصفة اليوم غنشارك معكم لي ميني تاكوس. كيجيو معلكين بحشوه بنينه مفرمجه. صراحه كيجيو بنان بزاف واحسن بكثير من ديال الزنقه. صراحه البنه والتعليكه والمذاق يا سلام. ونبداو على بركه الله في طريقه التحضير. كنبداو بالحشوه اللي كنحتاجو فيها. البصله كتكون مشلضه، يعني البصله الكميه اللي كتبغيو. الا كنتو كتبغوها كثيره انا كنعسلها، هي ما كتبقاش باينه، يعني كندير 2 بصلات بالنسبه ل 500 غرام ديال الكفته. كندير معاها شويه ديال الزيت، كندير معاها شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار والثومه. الا كنتو غديروا الثومه صاينه، يعني ما غاديش تضيفوها دابا حتى كتشحر البصله. انا ضفت الثومه بودر صافي، كنشحرها مزيان كما كتشوفوا حتى كتعسل، حتى كطيح البصله مزيان وكتعسل لينا، عاد كنضيفوا الكفته. صراحه هاد البصله ملي كتوصل لهاد المرحله هادي كتعطي واحد المذاق بنين بزاف في العماره. صافي كنشحر الكفته مزيان وكنزيد الملح ولا البزار الى خاص. صافي يعني هذه هي العطريه اللي كنديرو فيها. كندوزو صوص فخوماج اللي كنحتاجو فيها. انا هنايا درت كميه كثيره، يعني نتوما غديروا نصف المقادير. انا درت 2 معالق كبار ديال الزبده، كندوبهم من بعد كنضيف 2 معالق كبار ديال الدقيق، وكنزيد عليهم الملحه والبزار والثومه بودر. صراحه الثومه بودر هنايا كتعطي واحد المذاق بنين بزاف. من بعد كنضيف نصف لتر ديال الحليب، هي طريقه البيشاميل ولكن كنضيفوا عليها لي صوص فخوماج. وبهذه الطريقه كنعوضوا الكريمه السائله. يعني اللي عنده الكريمه السائله فما كتحتاجوش ديروا الزبده والدقيق، يعني كديروا نيش الكريمه السائله في كاسرول حتى كتغلي، وكتضيفوا عليها الملح والبصل ولي فخوماج. كما قلت لكم انا هنايا من بعد ما عقد لينا الخليط كما كتشوفوا كنضيف عليه الانواع ديال الاجبان. انا هنا بالنسبه غنعطيكم المقادير ديال نصف لتر ديال الحليب. درت 10 المربعات ديال فرماج ساندويتش، وضفت كميه من الاجبان. عندي اجبان مخلطه، عندي ما بين الماستاب وغودا والفرماج الاحمر وشويه ديال الموتزاريلا. هذا خليط صايبته انايا بالنسبه لرمضان. صافي كنضيف منه واحد الكميه كما كتشوفوا، صراحه كتجي بنينه بزاف، وهذه هي اللي كتعطي المذاق في طاكوس. صافي كنخلوها على جنب حتى كتبرد، وكندوزو لطريقه التعمار. هنا خديت خبز التورتيلا اللي قسمته على 2، كنوضع النصف وكندهنو بلي صوص اللي بغيتو. انا درت صوص اندلس، نتوما تقدروا ديروا صوص الجيريان ولا صوص بيكي، ولا المهم لي صوص اللي كتعجبكم. من بعد وضعت كميه ديال الكفته، وضعت فوق منها كميه ديال صوص الجيريان. صافي ومن بعد كنضيف الفريت اللي قليته. من الافضل تاخذوا نوعيه ممتازه ديال البطاطا اللي كتكون خاصه بالقلي، اللي كناخذوها وكنقطعوها، ومن بعد كنخويو عليها الماء الطايب وكنخلوها حتى كتبرد فيه، كنصفيوها وكنقليوها. هذه هي الطريقه ديالي، وصراحه ما صورش لانه الفريت عادي كلشي كيعرف يطيبو. صافي كما قلت لكم كنوزع طبقه من كميه من الفريت عفوا فوق الكفته. واخر حاجه كنضيفها هي صوص فخوماج. كما كتشوفوا الا شفتوها تقالت لكم عاودوا سخنوها باش ملي توضعوها فوق الفريت كتهبط وكتوصل الكفته. صافي كما قلت لكم كنوزعها على الميني تاكوس اللي عندي. وهنا كنبدا نطوي. كما كتشوفوا راه الفيديو شرح نفسه. صافي كنطويوها حتى كنتحصل على ميني تاكوس، يعني تاكوس صغيور. وهنا من بعد ما كملت الكميه كامله اللي عندي، يا اما كتبريسيوها في آلة البانيني اولا كدوزوه في المقله، يعني كتشحروه في مقيله اللي كتكون مدهونه بشويه ديال الزيت حتى كيتحمر من الجهات بجوج. وهنا كما كتشوفوا صراحه كيجي بنين بزاف خطير. حسن بزاف من اللي كنشريو على برا، كيجي معلك بديك لاصوص فخوماج كتعطي واحد البنه غزاله. وما تنساوش تشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله.